السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في يوميات ام شمس. كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة وكل ما تمنوا ان شاء الله، والله يوصلنا رمضان بخير وعلى خير ان شاء الله. وكنشكر الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن، كنشكركم على التعليقات ديالكم وعلى التفاعل ديالكم. واليوم غادي نشارك معكم بسطيلات حلوين ساهلين وماهلين، وكتعرفوا دابا رمضان ان شاء الله راه جاي في الطريق، والله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. وبغيت نشارك معكم هاد البسطيلات، راه ساهلين يعني فيهم البنه وفيهم ساهلين، ما صعبش بزاف. يلا نبداو على بركة الله، يلا نبداو على بركة الله. غنبداو المقادير، بسم الله. غنجيب واحد الاناء، عندنا دجاج، صدر ديال الدجاج، عندنا نص كيلو ديال الصدر ديال الدجاج على حسب. عندنا هنا الراس ديال المعلقة ديال القلة وبسيبيسه، عندنا شوية الملحة، معلقه ديال شكنجبير، معلقه ديال الخرقوم، الراس ديال المعلقة ديال البزار، وجوج الروز ديال جوج طروفه ديال القرفه. وهاد البسيطلات البنات راه غادي يعجبوكم، غادي نتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا السر اللي غادي يجيو، غادي يخليوهم كيجيو يا سلام، كيجيو بنان، كيجيو لذاذ، وكيجيو مقرمشين، كيجيو رائعين. عندنا جوج الريوس ديال الثومه محكوكه، عندنا جوج معالق ديال القزبر والمعدنوس. وغادي ان شاء الله نشارك معكم البسيطلات المالحين والسيجار والبريوات، واحد الطريقة كتجي بسيطة وبالخضار وداك الشيء كيجي يا سلام. وراه ما نسيتش ان شاء الله هذيك الطريقة ديال الدجاج محمر غادي نقدموا لكم. راه سمحوا لي الا تعطلت عليكم مع الظروف وصافي، هذاك الشيء علاش. عندنا هنايا نص كاس ديال الماء فيه الزعفران الحور، اللي ما توفرش عندها الزعفران دير الضمة ديال البنه ديال الزعفران. كما قلت لكم هاد البسيطلات راه كيجيو يا سلام، وتبعوا la vidéo حتى الاخر باش تعرفوا واحد السر هو كيخليهم معلكين، كيجيو لذاذ وكيجيو بنان. كما قلت لكم عندنا نص كيلو ديال الصدر ديال الدجاج، والدجاج على حسب بغيتو ديروا كيلو، بغيتو ديروا كثر، بغيتو على حسب كل علاش قدر، ماشي باش ديروا كثر ولا على حسب الافراد الاسرة. كاين اللي باغي يدير غير شوية، كاين اللي باغي يدير كثر. كما قلت لكم راه غادي ان شاء الله نشارك معكم مالحين، حتى هما راه كيجيو رائعين وكيجيو لذاذ وكيجيو ساهلين. وغادي نعطيكم واحد الطريقة، واحد السر كيخليهم يا سلام، كيخليهم مقرمشين ورائعين. نشارك معكم ان شاء الله الوصفات ديال رمضان. غادي نخليوه يترقد واحد شوية. عندنا هنايا نص كاس ديال زيت الزيتون، زيت البلدية. عندنا هنايا جوج بصلات مشلضين كبارات. حنا رجعنا معكم من بعد ما سخنت المقله، غنضيفوا زيت الزيتون، غنضيفوا الدجاج ديالنا من بعد ما ترقد شرمل. ها هو بالطريقة هذه نضيفوا الدجاج. من بعد غادي نخليوه تيتشحر مزيان ونرجعوا معاكم. نسدو هنا. حنا رجعنا معاكم من بعد ما تقلى الدجاج ديالنا، غادي نقلبوه. تحمر مزيان. غنضيفو عليه دابا البصله ونخليوه يطيب على خاطر. البصله اللي قطعنا. غادي نضيفو ليه العواد ديال القرفه، وغنضيفو ليه واحد نص كاس ديال الماء، نسدو عليها نخليوها طيب، نقصو عليها البوطه باش طيب مزيان. نص كاس ديال الماء يكون طيب. ونخليوها حتى طيب تجي المرقه عقده. غادي نحلو عليها بعد نرجع معكم. رجعنا معكم من بعد ما طاب الدجاج ديالنا، ها هو من بعد ما التغميره ديالنا هاد الدجاج طاب. حنا غادي نحيدو الدجاج. حنا رجعنا معكم من بعد ما حيدت الدجاج، غنضيفو ليه معلقه ديال العسل، العسل البنات ديال الزكوم، عسل الحر اللي ما توفرش عندها دير ديال العلف الاحسن، راه كيتباع كيعطي حتى واحد المذاق زوين مع فيه العشوب، كيعطي واحد المذاق واحد النسمه يا سلام. وغادي نسدو لها، غنضيفو واحد شوية ديال الماء، واحد شوية الماء باش تعسل. تغسلات لينا البصله ديالنا غنسدو عليها ومن بعد نرجع معكم. حنا رجعنا معكم باش نشارك معكم العمارة. عندنا هنا 250 غرام ديال اللوز وحمرناه في الفران، حمرناه شوية وطحنا واحد شوية، ما طحنوش بزاف. ها هو عندنا هنا 250 غرام ديال الكاوكاو حتى هو غادي نضيفوه، حتى هو راه حمرناه وضفناه حمرناه في الفران. عندنا هنايا معلقه ديال القرفه مطحونه، عندنا معلقه ديال العسل كما قلت لكم، هذا هو العسل الحر هذا اللي ما توفرش عندها دير ديال العلف. هنا معلقه ديال المزهر، عندنا هنايا 3 المعالق ديال الزبدة، الزبدة الماركة مزيانه، هذه راه بلديه. نتوما اللي ما توفرتش هادو البلدية ديال الرومية ديال سنترال. ها هو السر اللي قلت لكم البنات، crème caramel راه كيجي كيعطيه واحد التعليكه يا سلام، عرفتي واحد التعليكه كتجي واحد المذاق فيه والله ما تشبعوا منه، كتاكلوه وكتقولوا ما عرفتش اشنو دايرين فيها. هي راه هذا هو السر ديالها اللي قلت لكم غادي نشاركو معكم، كتعطي واحد المذاق يا سلام. وكنبقاو نمزجو الخليط ديالنا كنحركوه بهذه الطريقة هذه. ها حنا رجعنا معكم من بعد ما فرستنا الدجاج ديالنا، ها هو الطريقة. ودابا غادي نضيفو عليه التغميره ديال البصله اللي تعسلات، اللي خليناها حتى تعسلات مزيان، شدات اللون ديالها، كتجي بهذا الشكل هذا. كتبقاو تنقصوا عليها البوطه وكتبقاو تحركوا فيها شوية بشوية، كتنقصوا عليها البوطه مهيله وكتخليوها كتعسل. ملي كنوصيكم البنات ملي كديروا الماكلة كيما كانت، يا طاجين يا التغميره يا ضروري تنقصوا عليها البوطه باش تجي تعطي المذاق. وكنحركوا التغميره ديالنا مع الدجاج. هاهي من بعد ما خلطنا الخليط ديالنا مزيان، هاهي كي كتجي تجي بهذا الشكل هذا التغميره. ومن بعد غادي نرجع معكم باش نعمروا البسطيله ديالنا. انا معكم باش نعمروا البسيطله ديالنا. ها الورقة فايت شاركتها معكم هذاك العام، ها هي كي كتجي يا سلام. هذه راه الورقة صغيرة، وكنجيب واحد زلافه كنضيفو فيها الورقة ديالنا، كنضيفو فيها العمارة دجاج، الطريقة. البنات كنضيفو فيها حماره ديال اللوز بالطريقة هذه. غادي من بعد ما درنا ليها اللوز، ضفنا ليها اللوز، غادي نشدوها بهذه الطريقة هذه. هانتوما البنات بهذا الشكل هذا. هي من بعد غادي نضيفو ليها وحده اخرى باش بهذا الشكل هذا. نبقاو مستمرين بهذه الطريقة. ولا كتخدموا حاولوا تجمعوا الورقة باش ما تجيكمش ناشفة، حيت الورقة الا نشفت راه كتقطع، كتبقاش البنات كتبان لكم طرية، كتبان. ها هي نرجع معاكم من بعد ما نكملهم غنرجع معاكم. احنا رجعنا معاكم كما قلت لكم، من بعد غنكملهم غنرجع معاكم. غندهنوا بشوية ديال الزبدة من بعد ما شعلت الفران 180 درجه الحرارة. هما بهذه الطريقة هذه. ها هي كندهنوهم مزيان بشوية ديال الزبدة من الفوق باش يجيونا مقربشين، يجيونا محمرين. وغادي ندخلهم الفوق، ندخلهم الفران، نشعلهم من تحت والفوق باش يطيبوا ليا دغيا، زعما دغيا يطيبوا دغ دغيا غادي يطيبوا. وكندهنهم بهذه الطريقة هذه. من بعد ما غندهنهم غندخلهم الفران كما قلت لكم 180 درجه الحرارة، غنشعل عليهم الفوق والتحت باش يتحمروا ليا يجيو مقرمشين. ومن بعد نرجع معاكم. احنا رجعنا معاكم من بعد ما طابوا البسيطله ديالنا، جاو يا سلام واحد التقرميشه، واحد المذاق ما نقولش لكم صراحة كتجي رائعة. احنا رجعنا معاكم، هانتوما الشكل النهائي ديال البسيطله ديالنا. كنزينوهم بشوية السكر الثقيل، السكر glacé، كنزينوهم بهذا الشكل هذا. وتزين على حسب، بغيتو تزينوهم باللوز، بغيتو تزينوهم بالكاوكاو، بغيتو تزينوهم بالسكر، سكر glacé. ها هي شميشه راه قالت كتعجباتها. ها نتوما غادي تسمعوا التقرميشه. يا سلام. عدي يا ماما. واو واحد التقرميشه ما نقولش لكم العمارة. شوف عدي ماما، ماما عدي، عدي ماما، ولا غادي تخرج معاك. راه كتجي رائعة، كتجي يا سلام. ماما ماما عدي. عرفتي واحد المذاق ما شهيتكم فيه، وغتجربوها وغادي تحسوا بهذا المذاق باش حسينا هذا المذاق اللي فيها. والله العظيم كتجي، راه كتجي واحد المذاق فيها يا سلام، رائعة رائعة. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء الى الفيديو المقبل ان شاء الله.